اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد من فيديوهات نواعم العيد. عملنا الكحك والبسكوت وكانت نتيجتهم روعة. النهاردة هقدم لكم البوتيفور بطريقة سهلة وبسيطة وبمقادير مظبوطة، ولو اول مرة تعملي البوتيفور هتجربيه وهيطلع معاكي احلى من الجاهز. وهنعمل كمان مقادير النهاردة الكيلو دقيق هتقدري تحضريها بكل ثقة. استعدوا معايا وتابعوا معايا الفيديو للاخر عشان نشوف الطريقة، وهقولك النهاردة على طريقة تقدري تجهزي بيها مقدار الزبدة من غير ميزان ولا معيار بالكوباية. يلا بينا نبدأ مع بعض نحضر عجينة هشة وحشوة لذيذة. وكالعادة ما تنسوش تحطوا اللايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد، وياريت تشاركوا الفيديو مع حبايبكم عشان الكل يستفيد. يلا بينا نسمي الله ونقول مقاديرنا. واول حاجة هنحضرها معايا وهي الزبدة. زبدة فرن النهاردة. حضرت على القالب بتاعها علام للمعيار بتاع 100 جرام زبدة، يعني حتى 10 علامات على القالب ما بين كل رقم والتاني. تقدري ان انت تحددي معيار 100 جرام من الزبدة. لو انت عايز تاخدي 100 جرام هتاخدي 100 جرام ما بين الرقم والرقم. عاملة من اليمادي ومن اليمادي تقطعي بالسكينة على حسب ما انت عاوزة، من اول 100 جرام لغاية 1000 جرام يعني كيلو. النهاردة احنا هنستعمل في وصفتنا 750 جرام من الزبدة. هتقدري ان انت تعلميهم على القالب من بره وتقومي قطعة بالسكينة، هيطلع معاكي المقدار مظبوط ومية مية. هناخد 750 جرام من الزبدة، هنزل عليهم ب 350 جرام من السكر البودرة. الزبدة معايا بدرجة حرارة الغرفة، والسكر البودرة نخلين ونخلة كويسة حتى لو انت شارياه من بره جاهز، عشان لو في اي تكتلات ما تضيعش معانا الخليط بتاع الوصفة. تنخليه نخلة كويسة ويكون مطحون ناعم. هنزل بالسكر على الزبدة وهبتدي ان انا اقوم ضربهم بالمضرب الكهربائي. ممكن تضربيهم بالمضرب الكهربائي وممكن تضربيهم بايدك او بالمضرب السلك، هيديكي نفس النتيجة. هنفضل نضرب في القوام لغاية ما يبيض معانا كده زي ما انتوا شايفين، واللون الاصفر بتاع الزبدة ده يختفي منه تماما، ويبقى القوام بتاعها كريمي ولونه ابيض زي ما انتوا شايفين كده. هنيجي في وسط الضرب نوقف ونقوم لمين اطراف البولة ونرجع نضرب تاني. هي دي اهم مرحلة في نجاح وصفتنا النهاردة، وهي ضرب السكر مع الزبدة. اول ما القوام يبقى معايا خلاص هش وكريمي كده وحجمه تضاعف، هنقوم نازلين ب3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة. اول بيضة هننزل بيها وبعدين نضرب لغاية ما تختفي معايا من الخليط، ونقوم نازلين بالبيضة التانية. نزلت عليهم بنقطتين كده من الفانيليا، علشان خاطر بس ايه البيض وريحته. وممكن تحطي كيس فانيليا باودر او معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة. هبتدي انزل بالبيضة التالتة وهي اخر بيضة معايا. الزبدة بدرجة حرارة الغرفة والبيض بدرجة حرارة الغرفة. الجو اليومين دول حلو ومش ساقعة ومش حر، فتقدري ان انت تستعملي الزبدة بدرجة حرارة الغرفة. طب انا ممكن استبدل الزبدة بالسمنة؟ اقولك ايوه ينفع طبعا. تعملي المقدار زبدة بس، ينفع تعملي سمنة بس، ينفع تعملي خليط من السمنة والزبدة، ينفع تعملي بسمنة مخلوطة، هتديكي نتيجة كويسة. بس لو هتعملي بسمنة يستحسن ان انت تحطيها قبلها بساعة في التلاجة وبعد كده تشتغلي بيها. خلاص ضربنا القوام. هجيب بقى معايا كيلو دقيق، هشيل منه 3 معالق بس، عشان خاطر النهارده هنشكل العجينه بتاعتنا بالكيس الحلواني، فاحنا عاوزينها تكون طريه ولينه عشان تشكل معانا بكل سهوله. اما لو هتعمليها بالمكنه دي في الكيلو الدقيق كله هتبقى نتيجته مظبوطه معاكي 100%. نزلت معايا بكيلو الدقيق، وهبتدي بقى ان انا اقلب في الخليط ده لغايه ما يبقى الخليط جاهز معايا للعجن. الدقيق معايا دقيق متعدد الاستخدامات، اي نوع دقيق يكون فاخر متعدد الاستخدامات، او دقيق مخصص للكحك والبسكوت. هبتدي بقى ان انا اتدخل بايدي واخلط كده المكونات كلها مع بعض عشان خاطر لغايه ما الدقيق يختفي معايا. احنا مش بنعجن، نواعم العيد مش بتتعجن يا جماعه بالايد، هي بس مجرد ان احنا بصوابعنا كده بنخلي المكونات كلها تختلط مع بعضها. هسيب لكم برضو المقادير في صندوق الوصف. معايا 750 جرام من الزبدة، 350 جرام من السكر البودرة، 3 بيضات
درجة حرارة الغرفة، معلقة صغيرة فانيليا، وكيلو دقيق الا 3 معالق لو انت هتشكليها بالكيس. اما لو بالمكنة هتحطي كيلو دقيق كامل. هنيجي نختبر العجينة. هغسل ايدي كويس وانشفها واحط ايدي عليها كده. لو لقيت العجينة مش مشبطة في ايدي يبقى هي كده تمام جاهزة معايا، ولا ضفنا دقيق تاني ولا اي حاجة. انت في البداية هتحسي ان انت عايزة تحطي الدقيق، بس لا، هي القوام كده كان جميل معايا. هبتدي ان انا اجيب بقى الكيس الحلواني بتاعي واحط فيه قمع، اللي هو القمع بتاع الكريم شانتيه او القمع بتاع بلح الشام، هيديكي نتيجة كويسة. وهنجيب السجام بتاعتنا ما تكونش مدهونه اي حاجه، وابتدي ان انا اشكل البيتيفور بتاعي. مفيش اسهل ولا اجمل من كده. هتلاقي العجينه بتنزل معاكي من القمع بكل سلاسه، من غير تعب ومن غير مجهود، لانها عجينه ناعمه جدا وطريه جدا جدا. في الوقت ده هنكون مشغلين الفرن على درجه حراره 170 من تحت بس. لو انت هتسوي في فرن البوتاجاز هتحطي الرف على الشبكه اللي في النص، الصاج على الشبكه اللي في النص، وهتشغلي من تحت بس على نار هاديه. هيخش الفرن ياخد معايا اللون الذهبي الجميل ده، وبعد كده هنطلعه. مش هتحتاجي ان انت تشغلي الشوايه لو هتسويه على فرن البوتاجاز. اما لو عندك فرن كهربائي وفيها مروحه، هتشغلي من فوق ومن تحت على درجه حراره 170. هيقعد معاكي حوالي ربع ساعه وهيطلع بالجمال ده. بيتيفور ناعم ودايب وطعمه جميل وتحفه. هبتدي ان انا اكمل بقى تشكيل. الصاج اللي بشكله بدخله الفرن على طول، عقبال ما بعمل غيره بيكون اللي في الفرن طلع، وابتدي ان انا ادخل الصاج اللي بعده. تكوني مجهزه كده كام صاج جنبك بحيث ان انت تشتغلي على طول، والصاج اللي يطلع تدخلي مكانه. هيعمل معاكي كميه محترمه جدا وهيبقى جميل معاكي. جربي بس الطريقه دي وبالمقادير دي وان شاء الله يطلع معاكي تحفه. انا كل سنه بعمله بنفس المقادير وما شاء الله المقادير بتطلع معايا مظبوطه وما فيهوش ولا غلطه. هعمله كمان بشكل تاني اهو، زي البسكوته كده، لما بتتشكل بالشوكولاته بيبقى شكلها تحفه. هنشوف مع بعض ازاي هنشكله في نهاية الفيديو وهقول لكم. وبكده الكمية كلها خلصت معايا. شايفين ما شاء الله كيلو دقيق عمل معايا قد ايه بيتيفور، غير ما شاء الله اللي الولاد كلته اول ما طلع من الفرن. اللهم بارك، كان جميل وريحته كانت تحفة. هجهز بقى الحشوات معايا، هركنه على جنب. طبعا بعد ما يبرد تماما هنبتدي ان احنا نحشيه. هجيب معايا شوكولاته هندوبها على بخار ميه سخنه، وبعد كده هنقوم حاطينها في بوله. واقوم بقى جايبه معايا جوز هند ناعم، وده الفستق الكداب اللي احنا كنا عاملينه مع بعض في قبل رمضان. هسيب لكم اللينك بتاع الفستق الكداب ده في علامه الاي اللي بتظهر اعلى الفيديو. وكمان هسيب لكم الفيديو بتاع الكحك والبسكوت علشان تشوفوا طريقتهم وتشوفوا النتيجة اللي طلعت بيها الكحك والبسكوت. مقادير سهلة وجميلة وما فيهاش اي مشاكل، ولو انت اول مرة تخشي المطبخ هتبقي استاذة فيهم. ما تشتروش الحاجة من بره واعملوها في البيت. فرحوا الولاد واملوا البيت بالخير وبريحة الكحك والبسكوت وفرحة العيد كده، وان شاء الله تبقى عادة كده وما تقطعوهاش كل سنة. عاوزاكم تقولوا لي انتوا بتتابعوني منين وايه رأيكم في فيديو النهارده. هستنى تعليقاتكم الجميلة وتكتبوا لي تعليقاتكم ايه رأيكم في فيديو النهارده، وتحطوا اللايك على الفيديو. بغمز بحط بقى 2 مع بعض كده واقوم حطاها في الشوكولاتة، واقوم حطاها في جوز الهند او في الفستق الكداب اللي احنا عاملينه. طالما انا بعمله بالشوكولاته ما بحشيهوش من جوه، لان كده كده لما الشوكولاته من بره هتمسك عليه هتخلي الطبقتين يتماسكوا ببعض. ممكن تحشيه برضو زي ما هنشوف دلوقتي بمربة المشمش زي ما انت عاوزه. الامكانيات اللي متوفرة عندك اشتغلي بيها، ما توقفيش نفسك على اي حاجة. الشوكولاتة دي بتتباع دلوقتي سايبة عند اي محل مستلزمات حلواني. ممكن تجيبي ربع كيلو على قدك وتسيحيه، تقطعيه مكعبات صغيرة وتسيحيها في حمام مية على بخار مية سخنة، وتطلع معاكي الشوكولاتة في منتهى الجمال. انا دلوقتي اهو بعمل بالمربى، عملت شويه بالمربى وشويه بالمشمش ونتيجتهم كانت ما شاء الله جميله. بحط المشمش كده في النص، وطبعا بضغط عليها بقى بالطبقه التانية كده فبتقوم طالعه من على الاطراف. بقوم حطاها بقى غمراها في قلب جوز الهند او بالفستق، هتدينا الشكل الجميل ده. اي حاجه هتعمليها من ايدك هتطلع نتيجتها جميله وطعمها تحفه ان شاء الله.
كل سنة وانتم طيبين حبايب قلبي، ربنا يعود عليكم الأيام بخير يا رب، ورمضان كريم والعيد يا رب كده يجي عليكم وانتم فرحانين بحبايبكم. خلاص هنعمل بقى الكمية بتاعتنا كلها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. طريقة سهلة ومكونات بسيطة تقدري ان انت تحضريها في البيت بكل سهولة. مش ناقص بس غير انك تجهزي المقادير وتتوكلي على الله وتسمي الله وتشتغلي في الوصف، هيطلع معاكي جميل ان شاء الله. جربوه وقولوا لي فيه رأيكم. احنا لسه بدري، قدامكم لسه فترة اهو تقدروا ان انتوا تجهزوا فيها المقادير وتشتغلوا فيها على طول. وزي ما انتوا شايفين البوتيفور طالع معايا ناعم ودايب وبيقرمش وجميل بجد، مقاديره مظبوطة. جربوها وان شاء الله مش هتندموا. البوتيفور جميل. دون اللي احنا شكلناه بالمربى ودون اللي احنا عملناه بالشوكولاته، بجد نتيجتهم طالعه تحفه. وطبعا بعد ما بتخلصي الكميه وبتشكليه بتقومي حطاه في علبه وتدخليه جوه التلاجة عشان الشوكولاته ما تسحش وتبهدل البوتيفور على بعضه كده ويبقى شكله مش حلو، عشان تقدري تقدميه لضيوفك في العيد باحلى شكل واجمل صوره. اهم حاجه ان انت تحفظيه في التلاجة لو انت شكلتيه، اما لو ساده ممكن تسيبيه بره عادي. لكن لو حطيتي فيه شوكولاته وزينتيه يبقى لازم يخش التلاجة. زي ما انتوا شايفين شكله ما شاء الله اللهم بارك جميل. عايزاكم تجربوا الوصفه وتقولوا لي فيها رايكم. وكمان مش دي الكميه كلها، لا ده ما شاء الله عمل كميه حلوه. زي ما انتوا شايفين السجان ما شاء الله مليانه ازاي، بس انا عملت طبق التقديم ده عشان اوريه لكم. واتمنى النهارده الوصفه تكون عجبتكم. هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف، ولو عايزين تسألوا على اي حاجة في الوصفة اكتبوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم. اوعوا تنسوا تحطوا اللايك وتشتركوا في القناة وتقولوا لي انتوا بتتابعوني منين. هستنى تعليقاتكم الجميلة وتقولوا لي تسلم ايدك يا ام جودي. ولو عايزين نعمله بالشوكولاتة وبالسمنة اكتبوا لي في التعليقات وننزل بالوصفة قريب ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وفي حفظه وفي امان.